بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها ال الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم <سؤال> صل على سيدنا نبينا محمد جاء بالحق المبين أرسلته رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله الصلاة والسلام عليك يا أمين وحي الله الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا من علمه الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاه والسلام عليك يا رحمه للعالمين الصلاه والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاه والسلام عليك يا رسول رب العالمين صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسوله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك وحبيبك ورسولك النبي الامي وعلى وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي المليح السائب المقام الاعلى واللسان الفصيح. اللهم صل سيدنا ونبينا محمد النبي الملي صاحب المقام الاعلى واللسان الفصيح اللهم صل سيدنا ونبينا محمد النبي الملي صاحب المقام الاعلى واللسان الفصيح اللهم اجعل افطن صلواتك ابدا وان ما بركاتك سرمدا وازكى تحياتك فضلا وعددا على اشرف الخلائق الانسانيه ومجمع الحقائق الايمانيه وطور التجليات الانسانيه ومهبة الأسرة الرحمانيه وعروس المملكه الربانيه فباسطة النبي النبيين ومقدم جيش المرسلين وقائد ركب الأنبياء المكرمين وافطن الخلق أجمعين حامل لواء الأزل الأعلى ومالك زمة المجد الأسنى شاهد أسرار الأزل ومشاهد أنوار السوابق الأول وترجمان لسان القدم منبع العلم والحلم والحكم ومظهر سر الجود الجزي والكلي وإنسان عين الوجود العلوي والسفلي روح جسد الكونين يا رسول الله ruhu cesedil kevneyn ya Habib Allah. Ruhu cesedil kevneyn ya Resul Rabbil Alemin. Vay nuhati darayn ya Resul Allah. Vay nuhati darayn ya Habib Allah. وإن حياة الدارين يا رسول رب العالمين المتحقق بأعلى رتب الأبودية والمتخلق بأخلاق المقامات الاصطفائية الخليل الأعظم والحبيب الأكرم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك والمقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات وأهل الأرضين. كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون وسلم ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Günün mağzubu onlara zann edenlerdir. Amin. Bismillahi r-Rahmani ve zahara kelamı Allah ve sebete emrullah ve nefese hukmullah. Amin. واستعنت بالله وتوكلنا على الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله تحصنا بخفي لطف الله وبلطف صنع الله وبجميل ستر الله وبعظيم ذكر الله وقوة سلطان الله دخلنا في كنف الله واستجرنا برسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه اجمعين تبرأنا من حولنا وقوتنا واستعنا بحول الله وقوته اللهم استرنا واحفظنا في ديننا ودنيانا واهلنا باموالنا باولادنا واصحابنا واحبابنا بسترك الذي سترت به ذاتك فلا عين تراك ولا يد تصل اليك يا ارحم الراحمين أهجبنا عن القوم الظالمين أهجبنا عن القوم الظالمين أهجبنا عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين يا قوي يا متين يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين بك نستعين اللهم يا سابق الفوت يا سامع الصوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت اغثني واجرني اغثني واجرني أغسني فاجرني من خزي الدنيا وعذاب الآخرة أغسنا فاجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حفظ حماية واسع اللهم إن نفسي وأنفسنا سفينة سائرة في بهار طوفان الإرادة حيث لا ملجأ ولا مَنْجَ منك إلا إليك فاجعل اللهم بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم واشغلني واشغلنا اللهم بك عمن عم أبعدني عنك حتى لا أسألك ما ليس لي بعلم واصمنا اللهم من الأغيار وصفنا اللهم من الأكدار وحفظنا حتى لا أسكن إلى شيء بما حفظت به بعدك المصطفين الأخيار Vezkurna Allahümme bima zekerte bih. Bismillahirrahmanirrahim. Saniye isneyni izhuma fil ghar. Ve yedine Allahümme inde şuhudil varidat bil istiyadadat. Vel istibisar. Ve fız aleyna min biharil inayetil muhammediyeti vel muhabbetin sıddiqiyyeh. ما أندرج به في ظلم الغياه بأيون الأنوار واجمعنا بي واجعل لنا بين سرك المكنون الخفي والاستظار واكشف لنا عن سر أسرار فلك التدوير في هواشي التصوير لأدبر كل فلك بما أقمته من الأسرار واجعل لنا الحظ الحظ حَطِيرًا الممدود القائم بالعدل بين الحرف والاسم فأهيت ولا أهي أهات بإهات بسم الله الرحمن الرحيم لمن الملك اليوم لله الواحد القهار وصل اللهم على من حضر هذا المقام من ارتفعت مكانته فقصر دونها كل مرام وعلى اله وصحبه اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام اسالك ان تجعل لنا في كل ساعه ولحظه وترفه يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان اللهم صل ألف صلوات على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وإخوانه من النبيين وكل صلاة لا غاية لها ولا انقضاء لها صلاة متصلة بالأبدية سرمدية، وكل صلاة تفوق وتفضل على صلوات المصلين كفضلك على جميع خلقك يا أرحم الراحمين بسم الله كافٍ. بسم الله الرحمن الرحيم فنسئك الله وهو السميع العليم بسم الله حميم عين قاف ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم بسم الله الغني غنيت وعنده مفاته الغيب لا يعلمها الا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة الا يعلمها ve la habt in fi zulmati al-erd ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabimubid Bismillahi alim ulimt vallahu yalem ve antum la talem Bismillahi alim ulimt والله يعلم وانتم لا تعلمون بسم الله القوي قويت ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا اللهم صل على سيدنا محمد الذي من خرق من مركبه البصات وعلى آله وصحبه وسلم واجر لطفك في أمورنا وأمور المسلمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الذي من خرق بمركبه البصات وعلى آله وصحبه وسلم واجر لطفك في أمورنا وأمور المسلمين يا رب العالمين ياردم دعاس اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالط الظنون ولا يصف الواصفون ولا يخاف الدوائر ولا تفنيه العواقب يعلم مساق إلى الجبال ومكائن البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ولا تواري منه سماء من سماء ولا أرض من أرض ولا جبال إلا ويعلم ما في قارها وفي استكانة عظمته السماوات والأرض اللهم اجعل خير عملي خواتمه وخير أيامي يوم القاك فيه إنك على كل شيء قدير اللهم يا من أدني فادي ويا من كادني فكيده ومن بغى علي بِمَهْلَكَةٍ فاهلكه ومن نصب لي فخا فخذه وادفعني يا نارا من شب ناره علي عني نارا من شب ناره علي واكفني مَا أَهَمَّنِي مِنْ أَمْرِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَصَدِّقْ رَجَائِي بِالتَّحْقِيقِ يَا شَفِيقُ يَا رَفِيقُ فَرِّجْ عَنِّي كُلَّ ضَيْقٍ وَلَا تَجْعَلْنِي مَا لَا أُطِيقُ وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا نُطِيقُ إِنَّكَ أَنْتَ الْمَلِكُ الْحَقِيقُ يا مشرق البرهان يا من لا يخلو منه مكان احرسني بعينك التي لا تنام واكنفني بكنفك وركنك الذي لا يرام انه قد تيقن قلبي انك لا اله الا انت واني لاهلك وانت معنا يا رحمن فارحمنا بقدرتك علينا يا عظيما يرجى لكل عظيم يا عليم يا حليم وانت بحالي عليم ولا خلاصي قدير وهو عليك يسير فمن علي بقضائك يا اكرم الاكرمين يا اجمد الاجمدين ويا أسرع الحاسبين ويا رب العالمين يا أرحم الراحمين اللهم لا تجعل لعيشي كدا ولا لدعائي ردا ولا لدعائي ردا ولا لدعائي ردا ولا, ولا تجعلني لغيرك عبدا ولا تجعل في قلبي لسواك بدا فاني لا اقول لك ضدا ولا شريكا ولا ندا انك على كل شيء قدير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا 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 إلى يوم الدين آمين والحمد لله رب العالمين